السلام عليكم، أهلا بالمكشخين الكل. ربحنا المقابلة اللي فاتت ضد رحيمو، مبروك علينا الانتصار، لكن انتصار صراحة مردود باهت للفريق، نظرا لأن ما عندناش مدرب، مدربنا يعمل شطح باطح، joueurs الترجي سواء الصغار ولا الكبار كل دمرهم، ما عندهاش افكار في التشكيله. شوف فيها التشكيله كيفاش تهبط. رابحين ال mi-temps الاول واحد بلاش، في ال mi-temps الثاني طاح مردود، طيحنا ال bloc. ترجي تلعب ضد فريق مغمور، فريق ما عندهاش تاريخ في الكرة، ما عندهاش ألقاب، معناها مازال كي يطلع، مازال كي هز أول لقب في بلاده. مش معناها أن احنا باش نطيحوا ال bloc ونلعبوا ونسكروا التالي، معناها والله كانوا ينجموا يماركونا، معناها خاصة في آخر المقابلة جاتهم زوز فرص معناها نتاع بونتو تاع أهداف. يعني ما فهمتش المدرب هذايا، إذا كان ترجي معاملة باش تمشي لدوري المجموعات بالمدرب هذا، راه ما نجموش نوصلوا، ما نجموش نفوتوا دور المجموعات. نجموا نوصلوا دور المجموعات لكن ما نجموش نفوتوه مع المدرب هذا، وقلنا لكم وعاودنا، لكن هيئة الترجي ماهيش قاعدة تسمع فينا. احنا جمهور الترجي واغلبية جمهور الترجي تنادي بإقالة المدرب هذا، خاطر معاه هو راهو ما عندنا وين باش نوصلوا. هاكم تشوفوا في اللعب، هاكم تشوفوا في النتائج، واحد بلاش بشق الأنفس ضد فريق مغمور، فريق نكرة، فريق ما عنده حتى تاريخ. يعني نوصل ولو حتى أن عندنا غيابات، لكن ما نجموش يلعبوا معنا الكرة. راه احنا عندنا جوارات calibre، لكن قوتهم فرغها لهم سي الكنزاري نظرا لسوء التوظيف. فهمتني؟ كان ينجم يلعب بكسيلة على اليسار، علاش عبد الرحمن كوناتي؟ عبد الرحمن كوناتي في الوسط يلعب، يعطيك خير، يعطيك اكثر في معناها ال passes décisives، في تنسيق اللعب، في معناها الكر الطوال ولا القصار، معناها على اليمين على اليسار على جناب. راهو كما شفتوه عبد الرحمن كوناتي في المقابلات اللي خذا فيهم الفرصه، معناها عدى معناها عطينا rendement ولعب كبير، معناها وكان حاسم في عديد المقابلات. نجي نحط على اليسار في بلاصه بريفي ما نجمش، على الاقل كسيلة كي لعبوه على اليسار يعطينا خير، يعطينا خير. نلعبوا بشهاب على اليمين ما، والا لكن اللي انت ماكش مؤمن بيه وما تحبش تعطيه حتى ربع فرصه. بوزيان كان ينجم يعطيك على اليمين، تنجم تعطيه فرصه وتجرب، هي على جرب، زيد عاود اعطيه فرصه مره ثانيه، جربها على اليمين وبعد شوف. انت تخليه هو ما تعطيش فرصه، لانك ما تحبش تعطيه فرصه بكل، وتهبط بالرغم عن ذلك تهبط بوشنيب اللي ضايع فيها معناها في الدفاع، تعطيه باش يعطيك على اليمين، باش يعطيك في الهجوم، مستحيل. هذا مدرب، ها نحن يا سيدي ماناش مدربين ونفهموا شوي كورة، فهمتني؟ ما نجمش نغلط انا غلطه كيما كاك، فهمتني؟ بالترجي حتى من غير مدرب نربحوها رحيم هذه بلاش الكنزاري. اما ماشي لدور المجموعات بالكنزاري والله لكم باش تتعدوا. يا ودي الربع النهائي راهو اضعف الايمان. احنا حاجتنا باش نتعدوا finale ولا نهزوها السنة. شنو؟ حتى السنة زاد لا، بالمجموعة اللي عندنا هذه الكل، معناتها بقيمة الجوارات اللي عندنا هذه الكل، وما نهزوش السنة بطولة افريقيا على الدنيا السلام. فهمتوني؟ جماهير الترجي الرياضي كانت ايدوني في الفكرة نتاعي، وهاكم قاعدين تشوفوا rendement وفي كيفاش معناتها الترجي قاعدة تلعب ظاهرة ما ثماش بصمة نتاع مدرب، مدرب ما عندهاش أفكار. المدرب اللي ما عندهاش أفكار يا خويا، احنا كي نربحوا رحيمو بالسيف، أمال من بعد كي تجينا الفرق اللي هما يراهنوا على بطولة افريقيا شنو نعملوا معاهم؟ شنو نعملوا معاهم يا كزار؟ ما عندهم باش نوصل. والدليل شوف جاك ديارا تفرجت فيه اليوم على سليمان، اقسم بالله طاير طيار الرجل. ها واضح اللي كنزاري ما عندهاش عين نتاع جوارات، ما نجمش يختار، فهمتني؟ شفتوا دانو هذا اللي جابوا يزيد المنصوري، شفت الناس اللي عندها عين في الكرة، جاب لك مهاجم efficace. في 4 مقابلات ماركي 3 buts، معناتها نسبة التهديف عالية. كان يوصل يلعب 10 مقابلات تشوف، فهمتني؟ تو تشوف هذا في ال5 مقابلات اللي مازالوا في الذهاب، فهمتني؟ بالاختار انا وياكم تو تشوفوا اذا كان ما تلقاش ماركي على الاقل 8 9 buts في l'aller برك، تو تشوفوا قيمة ال joueur هذا. ولذا نحبوا من سي حمدي ومن الإدارة متاع الترجي باش ياخذوا بعين الاعتبار، خاطر علاش؟ إذا كان باش نوصلوا دور مجموعات وقتها معناتها يشوفوا أن كلام الجمهور صحيح، وقتها باش نبدلوا المدرب، وقتها يفوتنا الفوت. من تو قبل دور المجموعات ومازال الذهاب نتاع البطولة التونسية مازالوا فيه 5 ماتشات، نبدلوا المدرب نتاعنا من تو، خليه يستانس بال effectif، يستانس بالمجموعة، ويعرف المجموعة بالكدا، ويعرف كيفاش يبدل، ويعرف كيفاش يعمل مع جوارات، فهمتني؟ باش نوصلوا نتعدوا دور المجموعات نلعبوا، فهمتني، مع مدربنا، فهمتني، هذا اللي باش يختاروه جديد، مدرب يلزمه مدرب يعرف الافريقي، مدرب شفتوا مدرب شبيبة القبايل ها اللي لعب ضد المستير، مدرب يفهم كرة، مدرب يعرف افريقيا، فهمتني؟ ربح عطانا 3 وروح، عطينا المستير 3 وروح، مدرب معبي مخه معبي كرة. المدرب بتاعنا نحن قاعد كان الشميت ينحي هذا وهذا ما يلعبش وهذا ما يعطيش فرصة وهذا لا ما حشتيش بيه، فهمتني؟ شوفوا يا سيدي نضال الليفي، ماني قلت لكم شكون قال ينجح ولا ما ينجح، ها هذا جايبها الكنزاري، هذه نظرة الكنزاري، نضال العيفي هذا جايبها الكنزاري، هاكم ريتوه ملي تضرب بن حميد عطانا rendement، شنو عطانا الترجي؟ حتى شيء، حتى شيء. 100,000 مرة بن حميدة خير منها 100,000 مرة، شد مشومك ليجيك ما أشو، فهمتني؟ ريتو بن حميدة قديش عنده قيمة، ها joueur يا رسول الله centrage ما يعرفش يعمله، هاني شفنا هاك جربت يا سيدي، علاش ما تجربش الاخرين؟ علاش ما تعطيش البوزيان فرصة كيما عطيتها للعيفي؟ علاش ما تعطيش للموحلي فرصة كيما عطيتها للعيفي؟ ها علاش ما تعطيش البوزيان فرصة كيما خذاها ضو هيثم ضو، هاك عطيتها 3 4 فرص، فهمتني؟ وبوزيان شماتة ما تحبش تعطيه فرصة، فهمتني؟ خاطر علاش؟ انت تعرف اللي كان عطيته فرصة باش يلوم مالك الجمهور، يقول لك علاش ما لعبتوش؟ علاش كان تو؟ كان وقت اللي تضرب بن علي وبوشنيبه طاح مستواه صفر، فهمتني؟ وباقي ما تحبش يا سيدي. يقول لنا تو رقم 4 ولا رقم 3 تو بوزيان، هاو بن علي مضروب وبوشنيبه صفر، ما عنده ما عطى حتى شيء. انا هو لو كيتا جايبينها البطولة افريقيا ما تفهمنا فيه الموضوع هذا. تو بوزيان numéro قداش يا ودي؟ يهديك ربي يعطي للراجل فرصته، راك مش مزيب يا ودي. هذاك جابوا الترجي شريته بالفلوس، اعطيه فرصة، اعطيه من حقها باش ياخذ فرصة، يهديك ربي. وانت كمدرب بالنسبة احنا نطالبوا سي حمدي المدب واللي قايمين على جمعيتنا انهم يشوفونا مدرب جديد، مدرب calibre، مدرب يفهم كورة، مدرب يكون يعرف l'Afrique بكدا، فهمتني؟ مش بشرط هي يكون تونسي، راه مدرب يعرف l'Afrique كيما اللي عند الفرق اللي باش ينافسونا في دور المجموعات. عايشكم بارك فيكم، راهو الراي هذا راهو راي برشا من جمهور الترجي، فهمتني؟ يطالبوا بإقالة المدرب وتعويضه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.